شقة للبيع في أهالينا 2. مبدئيا كده هي دي الشقة. بتبص على طريق المية الرئيسي موازي لجسر السويس وآخر شارع جمال عبد الناصر. على يميننا البنك الأهلي وعلى الشمال بنك مصر ومستشفى شريان التخصصي. تحت العمارة محلات تجارية وكافيهات. طبعا كل دي مميزات بالنسبة لموقع العمارة والشقة. الشقة متشطبة تشطيب اكسترا سوبر لوكس، مش هتحتاج تحط فيها مسمار واحد، هي مجرد على العفش بس. انا مش هتكلم على تقسيمة الشقة على قد ما هتكلم على مميزاتها. بالنسبة للأسعار، الشقة هنا بتبدأ من 800,000 وأدوار عالية، العاشر والحداشر ومش متشطبة. طبعا أنا بتكلم على بيبص على الرئيسي. بالنسبة للدور، احنا الدور الثالث أو الأول من بعد الإداري، ودي ميزتها في إن احنا ممكن إن هي تتأجر عيادات أو مكتب محاماة. زي ما احنا شايفين الفيو هنا بيبص على المحور والطريق الرئيسي. على يميننا الدائري، ودي دخلت شارع جمال عبد الناصر. طبعا مفيش لا حاجة جرحانة ولا كشفانة خالص، وده في كل الغرف والمطبخ والحمام. من أهم مميزات الشقة إن طبعا أوراقها سليمة. مش هتسأل بقى عن الشقة فيها رخصة وفيها مصالحة. الشقة سليمة وورقها سليمة معلهاش جنيه. ده بقية الريسبشن. بالنسبة للتشطيب، أنا من رأيي إن هو معلوش اختلاف، مفيش حد يختلف عليه يعني. مش تحتاج حتى تعدل فيه. دي طبعا حاجة بتوفر في الفلوس عموما، يعني غير لما تشتري شقة ولسه كمان هتجدد وتحاول انت تشطبها وتصرف عليها. ده المطبخ، وده جزء كبير كده من المطبخ، يعني ممكن يتعمل كده زي حاجة خزين او يتحط في غسالة زي ما احنا شايفين. برضو الشباك بتاعها ده لو اتفتح مفيش حاجة جرحانة ولا كشفانة خالص. شقة 3 غرف ومطبخ وحمام. دي غرفة والتانية التالتة. مساحات الأوض برضو كويسة، كلها بتبص على الطريق الرئيسي. الشقة دي معمولها تعديلات في حاجات كتير قوي، مديالها وسع. يعني لو جه لحد يتفرج على شقة زي دي مثلا في أدوار تانية هيلاقي التقسيمة مختلفة. زي ما احنا برضو شايفين التشطيب في كل الغرف والحمام والمطبخ، مش محتاج يعني أي تعديل خالص. للاستفسار عن الشقة دي أرجو الإرسال على الواتساب اللي هيظهر لكم على الشاشة.